طلابي الأعزاء، أخذنا بالدرس الفات أجزاء النباتات، وقلنا النبات يتكون من 3 أجزاء رئيسية اللي هي أولا الجذر، وقلنا الجذر هو جزء من النبات ينمو داخل التربة، وظيفته يمتص الماء والمواد اللي يحتاج إلها النبات من التربة. وبعد شنو وظيفته؟ يثبت النبات في الأرض. وقلنا مثل الجذور مثل الجزر والفجل والشلغم. والجزء الثاني من أجزاء النباتات هو الساق، وقلنا الساق هو جزء من النبات ينمو وين؟ فوق سطح التربة. شنو وظيفته؟ يحمل الأوراق وينقل الماء من الجذور إلى أوراق النباتات. مثل ايش؟ قلنا مثل البطاطا والسيقان، قلنا مثل ساق البطاطا وساق أشجار النخيل. هنا نجي للجزء الثالث اللي هو من أجزاء النباتات الورقة، وهم عرفناه قلنا جزء من النبات يكون لونه أخضر غالبا، وظيفته شنية؟ صنع الغذاء للنبات. ويأكل الإنسان أوراق بعض النباتات، قلنا مثل الخس واللهانة. وبعد عندنا أجزاء أخرى للنباتات اللي هي الزهرة، قلنا جزء من النبات شنو فايدته؟ يكون البذور مثل القرنابيط. وبعد من الأجزاء الأخرى اللي هو الثمرة، جزء من النبات توجد داخل البذور. والجزء الثالث من الأجزاء الأخرى للنبات اللي هو البذرة، جزء من النبات عند زراعته ينطي نبات جديد. هذا مراجعة سريعة للدرس الفات. اليوم درسنا هو أجسام الحيوانات. راح نتعلم بهذا الدرس جسم الحيوان يتكون من أجزاء عدة، والحيوانات تختلف في أشكال أجسامها. نجي هسه لدرسنا. ما أجسام الحيوانات؟ يتكون جسم الحيوان من الرأس والجذع والأطراف. 3 أجزاء للحيوان هي أولا الرأس، ثانيا الجذع، ثالثا الأطراف. نجي هسه للرأس. يقول الرأس شنو تعريفه؟ جزء يقع في مقدمة جسم الحيوان. شنو الرأس تعريفه؟ جزء يقع في مقدمة جسم الحيوان. شبيه هذا الرأس؟ يشمل الجمجمة، ويحتوي الرأس في معظم الحيوانات على العينين والفم والأنف والأذنين. قلنا الرأس شنو هو؟ جزء يقع في مقدمة جسم الحيوان، يشمل الجمجمة، ويحتوي الرأس على اليمين على العينين والفم والأنف والأذن. شوف هسه هذا رأس الجمل، شبيه؟ يقع في مقدمة جسم الحيوان، على اليمين يشمل الجمجمة، وبعد على العينين وعلى الأنف وعلى الأذنين وعلى الفم. شوف يختلف شكل رأس الجمل عن شكل رأس الحمامة. احنا نقول كل رؤوس الحيوانات مشابهين، قلنا لا، كلا يختلف شكل رأس الجمل عن شكل رأس الحمامة عن شكل رأس الدجاجة. لكل حيوان إلا رأس مختلف عن الحيوان الآخر. نجي هسه خلصنا من الجزء الأول من أجزاء أجسام الحيوانات اللي هو الرأس. نجي هسه للجزء الثاني اللي هو الجذع. الجذع القسم الأوسط من جسم الحيوان ويتصل بالرأس. الجذع شنو هو؟ القسم الأوسط من الحيوان. القسم الأوسط من الحيوان وين يتصل بالرأس. في بعض الحيوانات يتصل الجذع بالرأس بواسطة الرقبة. بمن يرتبط الجذع؟ يتصل الجذع بالرأس بواسطة الرقبة. يتكون الجذع منين؟ يتكون الجذع من الصدر والبطن. منين يتكون الجذع؟ من الصدر والبطن. يحافظ الجذع على الأعضاء الداخلية للحيوان. شنو فائدة الجذع؟ يحافظ على الأعضاء الداخلية للحيوان. يختلف شكل الجذع من حيوان إلى آخر. شلون؟ هسه مثل هنا عندنا هاي الأغنام، جذعها يختلف عن الزرافة، يختلف عن البقرة، يختلف عن هنا الغزلان. هسه شنو الجزء الثاني من أجزاء الحيوانات؟ الجذع. قلنا شنو هو؟ القسم الأوسط يصير بنص جسم الحيوان، وبمن يتصل بالرأس.
وقلنا بعض الحيوانات عن طريق من يتصل الجذع بالرأس؟ عن طريق الرقبة. منين يتكون الجذع؟ يتكون من الصدر والبطن. شنو فائدة الجذع؟ يحافظ على الأعضاء الداخلية للحيوان، وقلنا يختلف شكل الجذع من حيوان إلى آخر. هسه نجي للجزء الثالث من أجزاء الحيوانات اللي هو الأطراف. الأطراف من أجزاء جسم الحيوان يستعملها للحركة. شنو الأطراف من أجزاء جسم الحيوان من يستعملها للحركة؟ تختلف أشكال الأطراف في الحيوانات لتناسب طريقة عيشها. كل أطراف الحيوانات مش شابهة؟ كلا، تختلف أشكال الأطراف في الحيوانات لتناسب طريقة عيشها. شو يقول الجاموس له أرجل قوية. ليش؟ حتى تحمل جسمه الثقيل وتساعده على المشي. للطيور أجنحة وأرجل تستعملها في الطيران والمشي. للطيور أجنحة وأرجل تستعملها للطيران والمشي. بعد السمكة إيش عندها زعانف تستعملها وين؟ بالسباحة. هسه نراجع الأطراف، نقول شنو الأطراف من أجزاء جسم الحيوان المن يستعملها للحركة. مش شابهة أطراف الحيوانات؟ نقول لك لا، تختلف أشكال الأطراف في الحيوانات. ليش؟ لتناسب طريقة عيشها. قلنا شبيه الجاموس له أرجل قوية. ليش؟ حتى تحمل جسمه الثقيل وتساعده على الحركة. بعد الطيور عندها أجنحة وعندها أطراف سفلية، أجنحة وأرجل. تستخدم الأجنحة للطيران وتستخدم الأرجل للمشي. السمكة لها زعانف، هاي السمكة لها زعانف حتى تساعدها في بالسباحة. هسه نرجع نقول ما هي أجزاء جسم الحيوان. قلنا عندنا 3 أجزاء. أولا الرأس، ثانيا الجذع، ثالثا الأطراف. هنا يقول ما أجزاء جسم السلحفاة. شوف هاي صورة السلحفاة، شنو أجزاء جسمها؟ عندنا هنا الرأس، وبعد عندنا هنا شنو؟ الجذع، وعندنا هنا الأطراف. الرأس والجذع والأطراف، هاي أجزاء جسم السلحفاة. يسألنا سؤال: كيف تختلف أطراف العصفور عن أطراف السلحفاة؟ قلنا العصفور شنو أطرافه؟ عنده الأجنحة تساعده على الطيران، وعنده الأرجل تساعده على المشي، على عكس أطراف السلحفاة اللي هو عنده بس لأني الأطراف تساعده على المشي. هنا مراجعة الدرس: ما الأجزاء الرئيسية التي يتكون منها جسم الحيوان؟ قلنا كم جزء للحيوان؟ 3 أجزاء اللي هي الرأس وبعد الجذع والأطراف. 2. ما جسم الحيوان الذي يربط بين الرأس والجذع؟ شنو هو الجزء اللي يربط بين الرأس والجذع؟ قلنا اللي هي الرقبة. الرقبة هي جزء من جسم الحيوان الذي يربط بين الرأس والجذع. كيف تختلف أطراف السمكة عن أطراف الطائر لتناسب طريقة عيش كل منهما؟ قلنا السمكة عندها زعانف تساعدها على السباحة، بينما الطائر قلنا عنده الأجنحة تساعده على الطيران وعنده الأرجل تساعده على المشي. هسه هاي خلصنا درسنا لهذا اليوم. اللي أريده منكم تقرون الدرس زين وتدزون لي تحاضيركم وتسوون لي مراجعة الفصل. شوف عندنا هاي مراجعة الفصل، أريد منكم يعني عندنا 4 صور، يقول لنا أطراف، نشوف وين الأطراف بالصور نخلي عليها على خط، وين الزهرة نخلي عليها خط، وين الرأس نجيب خط من صورة الرأس ونخلي عليه كذلك الورقة. بعد شنو السؤال؟ يقول سؤال رقم 2: كيف ينتقل الماء من الجذر إلى الورقة؟ قلنا شلون ينتقل الماء من الجذر إلى الورقة؟ عن طريق من؟ هنا سؤال رقم 3: أصل بين الجزء من الكائن الحي والوظيفة اللي يؤديها. عندنا هنا يقول امتصاص الماء من التربة. منو يمتص الماء من التربة؟ تقول لي منو؟ التكاثر. عندنا يا صورة بها تكاثر. منو يصنع الغذاء للنبات؟ تجر لي عليه خط أو تقول لي. سؤال رقم 4: أي الحيوانات يمكنها استخدام أطرافها للطيران؟ قبل شوية قلناها، من هي؟ تجاوبنا عليها. سؤال: من متى تتكون أجزاء النبات؟
النباتات وأجسام الحيوانات شرحناها بالدرس. أريد منكم تدزون لتحضيركم يا طلابي يا حبايبي. مع السلامة.